اني اسمي زمن اولا، ثانيا اني بس ما اريد ان اعيش بهاي الدنيا هاي، اني غير قاعة ظلمة، لا اكل لا ماي لا شرب من الصبح اللي هسه، يعني بالقوة لو تجيبونا لو نقول لهم يقولون ما عندنا احنا منين نجيب لكم، قعدوا وسكتوا لو تروحون لكم تطبخون، يعني البيوت واقعة علينا، الفيضان مستمر علينا، يعني احنا شو نسوي؟ يعني انا يا ريت ما اعيش، يعني يا ريت تدعمني السيارة احترق اموت، ما اريد انا اظل بهاي الحياة. يعني لا چارة يسوونه لا شي يسوونه، ظالين لا ماي لا اكل لا شرب، هاي العوائل هاي جاي تجي تروح كل شي ماكو. يعني هاي العوائل نصها جاي تروح، ما جاي يظل، يعني من الصبح جونا بس طان الريوق ومشوا. هاي القاعة هاي تشوفوها ظلمة، قاعدين بين قلوب شغل القلوبات يقولون لنا ماكو قلوبات، نحكي وياهم ولا كان واحد يحكي وياهم. يعني شنو الظلم احنا اللي عايشين بيه؟ عايشين ما يصير. انا اللي اريد ان هسه ماكو وانا واقفة الله ياخذ روحي، ما اريد اعيش بهاي الحياة انا، ما اظن. يعني هاي الظلم شنو هسه هاي الاطفال شنو ذنبها؟ البيوت وقعت علينا، الفيضانات مستمرة، لا چارة ولا سويتونا شيء، الفلوس مستمرة عندكم بس كل شيء ما جاي تسوونه. يعني احنا حالنا حال الضيم، مثل ما جاي انتم تسوون وتصرفون احنا هم نريد، مو يعني من يعطيكم لكم لو انه هم جاي تساعدون ذول الايتام اللي ما عندهم، اللي مريضين، المعوقين، اللي يردون يعني كل شيء، مو بس يعني انتم. احنا ما نريد حتى البيوت ما نريدها، ساعدوا هاي الايتام، هاي الاطفال ساعدوها. بس قولوا لي هاي الفلوس، الميرانات، الفلوس هاي جاي ينطوكم وين جاي تطوها؟ جاي تضموها، جاي تزرعوها، وين جاي تودوها؟ بس قولوا لي هاي الفلوس اللي عندكم وين موديها بالله؟ يعني هاي العوائل تريد فلوس، تريد تشتري، تريد ملابس، هاي العراني كلها هاي الاطفال روحوا شوفوها. يعني هاي بس قولوا لي الفلوس وين ضاميها؟ قولوا لي يعني ضاميها على قلوبتكم وين راح تودوها؟ يعني من يوم القيامة من راح تموتون راح تاخذوها وياكم؟ بس قولوا لي من يوم القيامة من راح تموتون راح تاخذوها وياكم؟ هاي الفلوس شلكم بيها؟ بس انا سال ماكو، هسه انا واقفة اتمنى رب العالمين ما يعذبنا هاي العذاب، اظل مثل هالناس هذولا، الناس اللي تعذبوا، اليتامى، اللي بيوتهم وقعت. انا ما اريد هيك، انا ما اريد اكبر اشوف المستقبلات هاي اللي جاي تصير ويا العوائل ويا المسوان ويا البنات، انا اريد اموت، اريد اخلص، اريد احرق روحي، اريد انتحر باي ساعة، من اريد اصير عصبي اشوف اليتامى هاي انقر عليها. ها اقول وين هذول الحكومة؟ هذول الحكومة جاي يعطون فلوس، جاي يعطون بطاطين، هاي البطاطين هسه ماكو، جاي تعطونها ما مدفيتنا، يعني من نام عليها نشتم ريحتها تقول مو جاي بطاطين نايمين عليها، حتى جايفه وريحه بيها، حتى بول بيها، مين جاي بيها؟ بس قولوا لي. اكيد تعطونه جايف، حتى ما بي خير، شو كل شيء ماكو، الفلوس ضاميها، يعني راح تاخذوها وياكم بالقيامة، من راح تموتون راح تنامون عليها وتنامون، ها هي.